सिपारा नंबर 4 सूरत आल इमरान रुकू नंबर 10। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। ला तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून वमा तुनफिकू मिन शैइन फ़इन्नल्लाह बिही अलीम। कुल्लु त्तआम कान हिल्लन लिबनी इस्राईल इल्ला मा हर्रम इस्राईल अला नफ्सिहि मिन क़ब्ल अन तुनज़्ज़ल अत-तौराह क़ुल फ़अतू बित-तौरात फ़त्लूहा इन صادقين। فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون। قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين। إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم وما دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا وما كفر فإن الله غني عن العالمين। قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون। يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم।